السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الأعزاء، متابعي قناة دعم مدرسي. إذا نواصل في التقويم التشخيصي ليفاليوسيون دياغنوستيك بالنسبة للكتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي بالنسبة للمستوى السادس ابتدائي، الطبعة الجديدة طبعة 2021 صفحة 7. إذا الكونجيغيزم بالنسبه للروابط ديال باقي يعني التقويم التشخيصي السابق تلقاوه دائما في اسفل الفيديو، هو الرابط ديال الامتحانات والفروض والدروس اللي كنجزوها بالنسبه للمستوى السادس ابتدائي. Recopie en conjuguant les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. اذا عندنا هنايا 4 الجمل خصنا نصرفوا هاد لي فيرب اونتر بارونتيز يعني بين قوسين في البريزون دو لانديكاتيف. عندنا هنا لي توريست فواياج اون جروب. اذا قبل ما كنصرف كنشوف الفيرب بعداش من جروب، واش بروميي جروب دوزيام جروب ولا تروازيام جروب، وكنشوف السوجي ديالو، كنشوف السوجي ديالو باش كنعرف معاش غادي نصرفو. اذا هنايا فواياجي السوجي ديالو هو لي توريست. لي توريست يعني il avec s. ملي كتشوف ان نون بلوريال عرف راسك راك كتصرف مع il avec s. اذا لو فيرب فواياجي كنحيدو لا مارك دو لانفينيتيف er وغنزيد لا تيرمينيزون en t. اذا لي توريست voyage en t. هنايا عندنا les élèves le verbe finir leur travail avant l'heure. اذا هنايا عاوتاني عندنا ان نون بلوريال، اذا غنعوضو ب il avec s. عندنا فيرب فينير ديال الدوزيام جروب. بالنسبه لي فيرب ديال الدوزيام جروب كنحيدو اي ار اللي هي لا مارك دو لانفينيتيف وكنزيدو لي تيرمينيزون اي اس اس تي اي 2 اس او ان اس اي 2 اس او زد اي 2 اس او ان تي. اذا هنايا غندير اي 2 اس او ان تي. اذا هاهي في ني اي 2 اس او ان تي فينيس. عندنا il avec s se promène dans le jardin public. se promener اذا تا هو فيرب ديال بروميي جروب. اذا هذا برونومينال كنحيد او ار. هاد سو تاهي كتبدل على حساب السوجي مع جو مو tu te il se nous nous vous vous il تتبقى سو مع il avec s. اذا il كتبقى ديك سو. وهنايا بما اننا مصرفين مع il avec s terminaison en t promène il se promène en t. tu le verbe faire tes devoirs et tu sors. اذا le verbe faire مع tu فنقول tu fais s. اذا tu fais tes devoirs. غندوزو الان السؤال الثاني deuxième question. recopie en conjuguant. recopie يعني تعاود تنقل هاد الجمل وتصرف لي فيرب اونتر بارونتيز او باسي كومبوزي. بالنسبه للباسي كومبوزي، باسي كومبوزي كيكون فيه être اولا avoir ثم البارتيسيب باسي. هذا هو الباسي كومبوزي كيكون مركب من être ولا avoir على حساب لي فيرب ثم البارتيسيب باسي ديال هذاك الفيرب. شكون اللي كيتصرف être ولا avoir. والبارتيسيب باسي الا كان مصرف مع avoir راه كيكون عنده شكل واحد، الا كان مع être خصني نزيد لاكور ديال البارتيسيب باسي افيك لو سوجي. اذا غنشوفوا هادشي غنطبقوه هنايا. اذا الفيرب روجير ديال دوزيام جروب مصرف مع سليم اي كريم. سليم اي كريم خصنا نعوضهم بان برونوم بيرسونيل غتعوضهم il avec s لانهم هما جوج الناس سليم اي كريم غنعوضهم ب il avec s. لو فيرب روجير اذا شنو خصني نعرف روجير واش كيتصرف مع être ولا avoir. كيتصرف مع avoir لان لي فيرب اللي كيتصرفوا مع être اذا اغلبيتهم كيكونوا معروفين. واخا عرفتو كيتصرف مع avoir. شنو هو البارتيسيب باسي ديالو؟ كاع لي فيرب ديال دوزيام جروب بارتيسيب باسي ديالهم كيتسالى باي. اذا غتولي عندي روجي. اذا انا عرفت برونوم بيرسونيل اللي غنصرف معاه هو il avec s. اذا سليم اي كريم هي il avec s. غنصرف avoir مع il avec s غتعطيني en. اذا عندي اذا غتولي en كريم اي فلان en. روجي لو فيرب روجير يعني حمر. اذا احمروا من الخجل روجي دو honte. اذا دوزيام جروب كنحيد لا مارك دو لانفينيتيف كنعوضها ب اي كلهم
j'ai rougi tu as rougi وكنبدا نصرف غير لو فيرب او لا لوكسيليير avoir j'ai tu as il a nous avons vous avez ils ont elles ont وكنحتفظ بنفس participe passé اللي هو rougi. ندوزو دابا نشوفو B. Vous parlez de quel sujet. إذا هنايا البرونون بيرسونيل بين vous le verbe parler حتى هو كيمشي مع l'auxiliaire avoir. إذا vous avez vous غتجي معاها avez. Pardon هنا avec Z vous avez. Parler ديال premier groupe. كاع لي فيرب ديال البروميير جروب بارتيسيب باسي ديالهم كيسالي ب او اكسون. إذا vous avez parlé. Vous avez parlé. J'ai parlé, tu as parlé, il a parlé, nous avons parlé. إذا كنبقى نصرف avoir وكنحتفظ بنفس لو بارتيسيب باسي. غنجي لهنايا لو فيرب ريبوندر. بالنسبه لي فيرب ديال التروازيام جروب البارتيسيب باسي ديالهم كيختلف كل فيرب وكيفاش داير البارتيسيب باسي ديالو. اذا tu لو فيرب ريبوندر اجابه tu le verbe répondre à toutes les questions يعني جاوبتي على جميع الاسئله. اذا لو فيرب ريبوندر ديال التروازيام جروب البارتيسيب باسي ديالو ريبوندو كيسالي بالاو ريبوندو. اذا وكيتصرف مع avoir. اذا نقول tu as يعني اجبتها في الباسي كومبوزي ريبوندو كيولي بحال هكا في الاخر عنده اي. غنجيو لهنايا لو فيرب ديسوندر. لو فيرب ديسوندر بحال ريبوندر في البارتيسيب باسي غير هو كيتصرف مع اتر. كيتصرف مع اتر. الافعال ديال الحركه كيتصرفوا مع اتر. مثلا لو فيرب aller لو فيرب venir جاء revenir عاد صعد مثلا monter نزل descendre عندنا tomber سقط. اذا بزاف ديال لي فيرب كيكونوا معروفين كيتصرفوا مع اتر. اذا غنصرفوا اتر مع نو غتعطيني الصوم صافي. هنا الام الاولى هنا الام الثانيه. دابا غنجيو هنايا ديسوندو غادي نكتبها هنايا ديسوندو. باقي ما ساليتش هنايا. شوف ملي كنكون نصرف مع اتر خصني ندير لاكور ديال بارتيسيب باسي مع سوجي. ماشي بحال هنايا صافي حطيت البارتيسيب باسي وقلت ساليت حطيت انا بارلي ساليت ريبوندو سالي. لا ملي كنكونوا نصرفوا مع اتر تتكون مازال واحد المرحله ثالثه اللي هي لاكور ديال بارتيسيب باسي. السوجي عندي هنا بلوريال نو نحن بلوريال. اذا البارتيسيب باسي هنايا خاصو واحد الاس ديال بلوريال. هذا هو الفرق بين الافعال اللي كيتصرفوا مع اتر والافعال اللي كيتصرفوا مع افوار في الباسي كومبوزي. الا صرفت مع افوار يكفي انني نلقى البارتيسيب باسي كنحطو صافي ما كيعاودش يتبدل كيبقى هو. ولكن الا صرفت مع اتر خصني نرد البال. الا كان سوجي الفاعل فيمينا نزيد او، كان بلوريال نزيد اس، كان فيمينا وبلوريال نزيد الاو ونزيد الاس. اذا نمشيو ليكزercice 3. recopie en ne gardant que la forme convenable du verbe. اذا غتنقل وغتخلي فقط الشكل المناسب ديال الفيرب. sortez ولا sorte dehors. هنايا عندنا دي فيرب في لامبيراتيف ديال الامر. لي فيرب في لامبيراتيف كيتصرفوا فقط مع 3 ديال لي بيرسون. يعني كنأمر شي واحد وكنأمر الجماعه وكنأمر راسي مع واحد المجموعه 3. يعني بحال الا كنصرف مع تو وكنصرف مع نو وكنصرف مع فو. عندي 3 بيرسون فقط. اذا قلنا تو ونو وفو. او ان تي ما كاينش في لامبيراتيف. اذا هذا ما كاينش. سورتي دور اخرجوا خارجا. فو سورتي دور كنحتفظ بهذا اللي فيه او زد لاننا امرنا واحد الجماعه امرنا فو. هنايا كوشون نو ولا سو كوش طو بور نو نو لوفي ا 6 يعني اصلا نعسو بكري باش نفيقوا مع 6 ياك بور نو لوفي. اذا واش غنستعمل كوشون نو ولا سو كوش؟ اذا ما عندناش تيرمينيزون او ان تي. هذه ملي كيكون عندي كنصرف في البريزون دو لانديكاتيف. اما الامر كنقول كوشون نو لينا نم عطيت الامر ليا مع واحد الجماعه. اذا هذه خاطئه وغنحتفظ بكوشون نو. فيني ولا فينيس طون طرافاي اي سور ولا
sortez يعني كمل الخدمه ديالك ولا العمل ديالك وخرج. اذا هنايا طون طرافاي كنتكلم مع شخص واحد، اذا او ان تي اصلا ما كايناش، وبما انني كنتكلم مع شخص واحد غنقول ليه فيني. اذا فينيس لا. اذا بما انني كنتكلم مع شخص واحد ما غنستعملش سورتي، غنستعمل سور خرج، يعني كنتكلم مع شخص واحد ماشي مع جماعه. l'exercice 4 recopie et conjugue les verbes suivants à l'impératif à la personne demandée. هنا غتصرف في l'impératif في الامر في la personne demandée على حسب هما اش طالبين منا. غنصرفوا le verbe chanter في deuxième personne du singulier، وغنصرفوا blanchir اللي هو ديال deuxième groupe في البروميير بيرسون du pluriel اللي هي nous، وهذه هي tu deuxième personne du singulier هي غنصرف مع tu. هو في الامبيراتيف راه ما كنكتبوش tu و nous، راه ما عندوش سوجي مباشره الفعل بحال هنا sortez فيني كوشونو. هاد نو راه ماشي سوجي لانه فيرب برونومينال. تتقول ليف توا وقف، فهم لوفي فو وقفوا، هذيك راه ديال برونون ريفليشي سو كيكون فيرب برونومينال. اذا هنايا بلونشير بروميير بيرسون ديال بلوريال هي نو، ولو فيرب كورير في الدوزيام بيرسون دو بلوريال يعني بحال كنصرف مع واخ. شونتي فيرب ديال دوزيام جروب، تيرمينيزون ديال الامبيراتيف ديال بروميير جروب هي او زد او ان اس او زد، ثلاثه ديال لي تيرمينيزون. اذا شونت الا بغيت نامر واحد يغني لو فيرب شونتي غنقول ليه شونت غني avec eux. واخا هي في البريزون تو كيكون عندها اس، في الامبيراتيف ما كتكونش اس، كتكون غير او ان اس او زد. هذا فيرب ديال دوزيام جروب بلونشير يعني جايه من الكولور بلون، بلونشير يعني بيضه. غنقول ليه بلونشي، بلونشي يعني يبيض شي حاجه. اذا لي تيرمينيزون ديال دوزيام جروب عندك اس او I 2 S O N S و I 2 S E Z بحال ديال بريزون، غير هو ما عندوش سوجي. اذا غنقول بلونشي بالاس، بلونشي افيك اس، بلونشيسون لي نبيض، بلونشيسي بيضوا داك الشيء مثلا. هنايا عندي لو فيرب كورير ديال تروازيام جروب في الدوزيام بيرسون دو بلوريال، يعني بحال الا غنصرف مع فو. اذا مع فو كنقول كوري جريو، اذا غنحيد ديك فو غنخليه غير كوري بلا فو، فهم. اذا بحال التصريف في البريزون غير هو ما كنستعملش تو وما كنستعملش فو وما كنستعملش نو وما كنديرش ديك الاس اللي كتميز تو في البريزون دو لانديكاتيف، كنصرف بلا اس. اذا هنايا عندي ليكزارسيس 5. Conjugue les verbes suivants au futur simple de l'indicatif. Le verbe marcher, le verbe punir, هذا premier groupe، هذا deuxième groupe، هذا troisième groupe، هذا troisième groupe. إذا marcher يعني يتمشى، punir عاقبة، écrire كتب، répondre أجابة. هادو نصرفوهم في لو futur. إذا بغيت نصرف الفيتور خصني نعرف التيرمينيزون ديال الفيتور اللي هما R AI R AS R الفيتور دائما فيه الار، ار او ان اس، ار او زد، ار او ان تي. اذا هادو هما لي تيرمينيزون ديال الفيتور غنطبقوهم على هاد لي فيرب هذا. اذا لي فيرب اغلبيه كتكون عندهم هذيك الار، اذا من ديك الار كنبدا، فهم من ديك الار هي اللي كنبدا وكنكمل تيرمينيزون. اذا مثلا عندي لو فيرب هنايا نديرو بحال الجدول، هنايا في لي برونون بيرسونيل وهنايا في لي فيرب، ممكن تسطروا بالنسبه للفيرب الاخر ما درتوش لانه نفس الطريقه ديال اكرير كتوصل ديك الار وكتزيد لي تيرمينيزون. اذا غنقول جو مارشوري، جو مارشوري، مارشوري ا اي، tu marcheras as، marchera as. Il marchera. Il marchera. R-A. Nous marcherons. Vous marcherez. كتبتش R، إذا vous marcherez عاد E Z هذه R.
ils marcheront بالON T. إذا بنفس الطريقة هاد لي فيرب كلهم punir je punirai tu يعني من هنايا كتبدا تزيد نفس كتخلي هذا كامل وكتزيد عليه لي تيرمينيزون. ها هي ار كاينه اذا غنزيد غير اي ونزيد اس ونزيد ونزيد اس ونزيد زد ونزيد T. Je punirai, tu puniras, il punira, nous punirons, vous punirez, ils puniront. Écrire غنحيد ال فقط ونزيد هاد لي تيرمينيزون لان الار ها هي كاينه. جو جيكريغي هي كتكون عندنا هنايا ديك جو بحال هكا لانها عندي هنايا فوايل مع فوايل. جيكريغي tu écriras, il écrira, nous écrirons, vous écrirez, ils écriront. غنجي لو فيرب هنايا عندي لو فيرب répondre غنحيد الاو حتى هو. Je répondrai, tu répondras, il répondra, nous répondrons, vous répondrez, ils répondront. كتحيد هاد الاو وتبقى تزيد لان الار كاينه صافي كنبقى نزيد غير اي اس او ان اس او زد او ان تي بجدول بحال هذا باش ما نطولوش الفيديو. اذا l'exercice 6 recopie et transforme les phrases à l'imparfait de l'indicatif aux personnes demandées. هنا غنصرفو في l'impératif. اذا خصني في l'imparfait اذا خصني نتفكر لي تيرمينيزون ديال l'imparfait. لي تيرمينيزون ديال l'imparfait هي AIS لا تاهم AIS AIT IONS IEZ AIENT. هادو هما لي تيرمينيزون ديال l'imparfait. غنشوفو واش عندنا هنايا. travailler toute la journée dans la forêt مع nous. اذا غنحيد er ديال لا مارك دو لانفينيتيف وغنزيد مع nous كتجي IONS. nous travaillons toute la journée dans la forêt يعني كنخدمو كاع النهار في الغاب. اذا غنديرو nous travaille ونزيد IONS اللي هي تيرمينيزون ديال لامبارفي مع نو. هنايا بي باتير لي مور دو لا كومون يعني نبنيو الحيوطه ديال الجماعه مع إيل افيك اس. هذا فيرب ديال الدوزيام جروب. بالنسبه لي فيرب ديال الدوزيام جروب كتبان ديك الدوزاز ديال الدوزيام جروب في لامبارفي. مفهوم لامبارفي معروف الدوزيام جروب معروف الدوزيفس كتبان في لامبارفي. اذا غندير il bâtit تبان دوزيس عاد ندير AIENT. il bâtissait je bâtissais tu bâtissais il bâtissait nous bâtissions vous bâtissiez il bâtissait. اذا كتبان ديك الدوزيس ديال الدوزيام جروب عاد كنزيد تيرمينيزون اللي هي AIENT لانه ديال الدوزيام جروب. اذا هنا فين عندي accent circonflexe. هنا عندنا comprendre le sujet proposé par la maîtresse يعني نفهموا الموضوع المطروح او المقترح من طرف الاستاذه مع vous le verbe comprendre. اذا عندنا هنايا vous عندنا التيرمينيزون مع vous هي IEZ. اذا لا مارك دو لانفينيتيف هي هاد دي ار او كتمشي هاد دي ار او كيولي عندي لو راديكال حدو حد ان. اذا تما كنزيد IEZ. Compreniez vous compreniez. اذا لو راديكال لان الفيرب كيتكون راديكال ومارك دو لانفينيتيف. اذا هاد دي ار او هي لا مارك دو لانفينيتيف كنحتفظ بكومبرون ونزيد عليها لي تيرمينيز. غنشوفوا هنايا سو تروفي او ميليو دو شومان يعني ان تتواجد وسط الطريق. جو هذا فيرب برونومينال. اذا هاد سو كتولي مو جو مو. لو فيرب هذا ديال بروميير جروب كنحيد ار وكنزيد اي اس. جو مو تروفي وجدت نفسي. جو مو تروفي اي اس. tu te trouvais يعني وجدت نفسك. وحنا غاديين il se trouvait nous nous trouvions vous vous trouviez il se trouvait AIENT. هنايا وصلنا l'exercice 7.
Recopie et réécris les phrases en les mettant au temps demandé. هنا عطينا نخدموا في هاد لي طون اللي هما طالبينهم منا. كملاحظه هاد الباسي ريسون او الفيتور بروش ما درتوش في الخامس. علاش؟ لان ديك الساعه حتى داك المقرر كان باقي ما تبدلش. المقرر اللي تبدل هاد العام ديال الخامس والسادس غيديروا فيه في الخامس هاد الباسي ريسون او الفيتور بروش. ولكن على العموم راهم دي طون اللي هما ساهلين بساط كيعتمدوا على جوج ديال لي فيرب خاصك تكون حافظهم. لو فيرب فونير، لو فيرب الي. لو فيرب الي مثلا شنو هو الفيتور بروش؟ هو المستقبل القريب، شي حاجه غدير في المستقبل ولكن هذا المستقبل قريب. مثلا انت شويه وغتخرج، هو راه مستقبل ولكن قريب، كتستعمل معاه لو فيرب الي مصرف في لو بريزون وكتزيد عليه انفينيتيف. معنى الانفينيتيف يعني هاد الفيرب هما اللي دايرين لينا هاد لو فيرب شيرشي نرجعو في الانفينيتيف. شكون اللي كيتصرف في الاصل؟ كيتصرف لو فيرب الي. مثلا جو في سورتير، غادي نخرج. سورتير كيبقى في الانفينيتيف وكيتصرف لو فيرب الي. جو في دورمير، غادي نعس. اصلا داك الفيرب غادي راه هي الي بالفرنسيه ولا ماشي، فهم؟ مثلا غادي ندير التمارين جو في فير لي زيكزيرسيس، هذا هو الفيتور بروش. بالنسبه للباسي ريسون يعني شي حاجه يلاه درتيها في الباسي ولكن ريسون قريب، يلا شي حاجه يلاه دارت. يعني مثلا يلاه دخلت، كندير لو فيرب فونير هو اللي كيتصرف بلوس لانفينيتيف. بلوس لانفينيتيف انا مثلا يلا دخلت جو فيان دو رونتري، هي راه باسي ولكن باسي ريسون قريب. اذا كنقول جو فيان دو، جو فيان دو سورتير، جو فيان مثلا ديكرير، يلا كتبت. فونير وكنزيد عليه لانفينيتيف. اذا غنشرحوا لكم هنايا. اذا بالنسبه للباسي ريسون خاصنا فونير دو بلوس انفينيتيف نيتيف. و الفيتور بروش فيرب الي بلوس انفينيتيف. انفينيت ما نسيتني انفينيتيف صافي. لو فيرب فونير يعني جو فيان، tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Je viens de, je viens d'écrire, يلا كتبت. Je viens de sortir, يلا خرجت. Je viens de terminer mon travail, يعني يلا كملت الشغل ديالي. لو فيرب فيتور بروش غادي ندير شي حاجه. Je vais sortir, je vais faire du sport, غادي ندير شي حاجه. لو فيرب aller اللي هو كيبدا ب je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. إذن هذا هو الباسي ريسون وهذا هو الفيتور بروش. دابا غنجاوبوا على هذا الشيء. سليم فيني سون ترافاي، باسي ريسون. إذا لو فيرب هو فينير، هنا راه في البريزون، حنا غنرجعوا في الباسي ريسون. إذا غنقول سليم فيان، لأن سليم هو إل. إذا فيان دو فينير. سليم فيان دو فينير، يلا كمل الخدمة ديالو. هنايا ils sortent de la classe، le verbe sortir غنقولوا يلا خرجوا. ils viennent، الله اكبر، ils viennent en t، لان هنا عندي il avec s مع le verbe venir vient de sort. هذا الفيرب كنرجعوه في الباسي في الانفينيتيف. هنايا elle chante une belle chanson في الباسي ريسون. إذن elle avec s بحال il avec s. إذن elles viennent de وكندير رجع لو فيرب chanter في الانفينيتيف. ils viennent de chanter. هنايا في الفيتور بروش nous cherchons le lieu du stade، كنقلبوا على المكان ديال الملعب. إذن nous مع لو فيرب aller nous allons chercher في l'infinitif ديال le verbe chercher. هنا vous montez dans le train. إذا هنا nous إذا هنا vous allez شدنا le verbe monter في l'infinitif. vous allez غادي تركبوا في القطار. vous allez monter dans le train. إذا هذا هو الباسي ريسون بكل سهولة. وهذا لو فيتور بروش يكفي أنك تكون حافظ لو فيرب فونير في البريزون، وبالنسبه لو فيرب الي تكون حافظ لو فيرب الي في البريزون وكتزيد عليه لانفينيتيف ديال لو فيرب اللي بغيتي انت تصرف.
هادشي اللي كاين. اذا كنتمنى تكونوا استفدتوا، نتلاقاو ان شاء الله مع الليكسيك. بقنا الليكسيك و برودكسيون ايكري دائما مع ليفالواسيون دياغنوستيك ديال الكتاب ديال ميزابرونتيساج اون فرونسي بالنسبه للمستوى السادس. كنتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل.